ما تبقاش فيا انا وحده تتغني في الكباريهات، تتغني في السكيريه قدامها. شوف، الفن احترام، تنقول للمرة 20 المليار مره، الفن احترام، الفن تتقرى احترام. هي تبارك الله عائلتها هرم من الاهرام ديال الفن. عرفتي شكون باطمه؟ راه اجيال واجيال واجيال، وتجي انت في دقيقة تهرسي واحد ال carrière ديال تمشي تغني في، ماشي في resto ومطعم sans l'alcool، تتغني في كباريات فيهم الشراب والشامبانيات والفلوس تتلوح عليك، 400 تتلاحوا عليك لا حول ولا قوة بالله، وذاك اللبس الفاضح. نقول واقيلا هي في عمرها تبقى فيها. انا قلت لك كأم، ولكن جيت نفكر كأم لقيت بان الام ما حاضراش مع الوليدات ديالها. لقيت الام بحال انا راه واحد النهار مشيت عند سعيدة الفيلا ديالها، مشيت باش نشوف معاها واحد les travaux باش يجيو الصباح بكري يحطهم. دخلت معاها 8:30 قد قد، لقيت الدار تتصفر. قلت لها: واش ولادك مسافرين؟ قالت لي: ولادي تيشخروا ناعسين. 8:30 عباد الله، 8:30. قلت لها: علاش؟ قالت لي: احنا عندنا واحد النظام في البيت، كاينه الخدمة برا البيت وكاين هنا النظام العائلي.